عسلامتكم البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله مولدكم مبروك. حبيت نشارككم في كيفاش نعملوا العصيدة الزقوقو. السنة شريت سطيل مرحي، قلت خليني نجربه. العادة نعمل زقوقو كعب، المرة هذه شريت سطيل هيك قلت خليني نجربه. والله جا فاوح، مش خايب، معناتها فاوح. تبعوا l'astuce والسر اللي موجود فيها اللي باش نقول عليه، تجيكم باهية بقدرة ربي. باهي لهنا شديت حكة هذا السطل متاع الزقوق المرحي، حطيته في ال hachoir. سوا عندكم hachoir ولا fouet ولا حتى بيديكم، ميسالش، حلوة حتى بفرشيطة، حلوة مش يقع معناتها باش يتحل. ومن بعد خل معناتها حلوة بالكدا بالكدا، نص لتر مع الأول مرة، ونستعملو 2 لتر ماء، لتر ونص زقوقو ونص لتر الآخر. توا نقولكم اش باش نعملو بيها. باهي حلينا شي نص لتر الماء مع هذا رطل الزقوقو 500 غرام، نحطوه شوية في الفريجدير، متخليوهش برا الدنيا سخونة، حطوه في الفريجدير خاطر يقراص راهو. هكاكا مثلا حكاية 4 سوايع 5 سوايع أكثر ميسالش. ومن بعد تجبدو بعد صفوه، هيك الصفية هيك وتشرب باش غدوة يجي ساهل معناتها يخدمو. اللي ما عرفوش وقت وكل شي راهو ميسالش، من بعد 4 سوايع 5 سوايع هيك. لهنا عملنا نص لتر الآخر، كيف كيف عملناه في السكوك وزدناه، وكيف كيف نعاودو نصفيوه. كاينة كملت نصب شوية بشوية على خاطر تفيع لي الوحدة الهشوة هيك. يا البنات، وحاجة أخرى مهمة، هيك الحكة اللي نشريوها هكا ولا مش فما شوية زيت الفوق هيك نحطوه في كيس، ما قلتلكمش عليها، لو حطوه في كيس ومن بعد هيك باش نخليوها بعد مع السكر، معناتها قبل السكر نحطوه كتر في الزيت هيك تكحلو مع السكر. باهي يا البنات، لهنا كما قلت لكم في المرحلة الثانية، هذه المرحلة الثانية نصفيوه. هاكا أنا قاعدة نصفيه فيه وسع البيلو يتصفى هيك. هو ولدي عاون فيا، قال لي ماما نعاونك، قلت له عاوني والله يعبي لي الماء يعاوني الحق، ربي يهديهم ان شاء الله. هيك هو مش ما جاي يفرحهم والله. هيك هو ولهنا زدت الماء، حبيت نزيدو بشوية بشوية كما قلت لكم تفيع لي. كما قلت لكم يا البنات، نعاود لتر ونص مع الزيت، نعملوها نصفيوها، بعد نحطوها نعاود نص لتر ماء، نصفيها معناتها نحطوها مع الزيت، من بعد نصفيوها. نصفيها مع 500 غرام. نقولكم عن حاجة الأخرى، هيك نص لتر عليها لتر الآخر باش نعملو مع الفرينة. الفرينة باش نستحقو 350 غرام من الفرينة، عليهم 500 لتر من الماء. نصبو ونخليو شوية في القعر الماء، منصبوش الكل، نقولكم بعد باش نعمل بيه. نخلطوهم بالكدا بالكدا بالكدا. وصفيها. المهم تخليها من غير كعبة. الكل فهمتوا يا عملت كيس، هو كيس كيلو يجي من أكثر من كيس يعني. دوري وهي مستني هيدي في ساقي. اللغة 100. يلا ترجع مصحفي.